حط اللايك يا ده انت وهو اوام. حط اللايك. النهاردة أنا جاية أوريكم شكل غسالة أطباق كليفونيتور بالتفصيل، لأن بيبقى الواحد عايز يشوف شكلها قبل ما يشتريها، لأنها مش بتتباع غير أونلاين أو عن طريق الوكيل بتاعها فقط اللي هو شركة عزمي. هوريكم شكلها بالتفصيل من جوه ومن بره. دي غسالة أطباق كليفونيتور 8 أفراد 7 برامج. الشاشة بتاعتها ديجيتال، موفرة في استهلاك الكهرباء، بتعمل بأعلى كفاءة وأقل استهلاك للكهرباء، موفرة في المسحوق والمية عكس العديد من الماركات الأخرى. ده شكلها من ورا، وشكلها وريتهولكم من الجنب اليمين والشمال. فيها مؤشر للملح وللزيت بينور لما يخلصوا عشان يبقى تنبيه ان احنا نرجع نزودهم من تاني. وده مكاننا بنفتح الباب، بيكون لما عايزين نفتحه بالشد ولما عايزين نقفله بالضغط. فيها 2 رف ومكان مخصص للمعالق والشوك عشان ميبقاش في عشوائية وفوضى في الغسالة. فيها مكان مخصص لوضع الزيت والمسحوق في باب الغسالة، ومن جوه فيها مكان مخصص لوضع الملح للغسالة. غسالة أطباق كليفونيتور 8 أفراد ممكن بتتحط على الرخامة أو تحت الرخامة أو تحت الحوض، بس طبعا نوفر لها مصدر للمية وصرف للغسالة جنبها. النوع ده نينجا، لأن دي تعتبر أكبر غسالة أطباق تتحط على الرخامة، تشيل أكبر كمية من الكوبايات والمعالق والأطباق والحلل كمان بأريحية. ضمان بتاعها 2 عام، وده بيدي ثقة في المنتج. جودة الغسالة عالية والخامة بتاعتها متينة، هي صناعة أمريكية تم تجميعها في الصين. فيها 2 رشاش لتوزيع المية وفلتر لجمع بقايا الأطعمة من على كل الأطباق والكاسات والأكواب بالتساوي لضمان أفضل مستوى تنظيف. اللي تحت ده الفلتر، واللي هناك ده المكان اللي بنملاه ملح باستخدام اللي فوق ده الرشاش العلوي، وفي تحت مروحة سفلية. غسالة كليفونيتور بتعقم الأواني بطريقة صحية وبتحافظ على بشرة ربة المنزل، لأنها مش هتتسبب في حساسية أو ضرر لإيد ربة المنزل بسبب بقايا الصابون. اللي انتم شايفينه ده الرف العلوي. من أهم مميزات غسالة كليفونيتور 8 أفراد إنها بتشيل كمية أطباق وكاسات وكوبايات كتيرة وبتشيل حلل، لكن من أهم عيوبها إن الحلل اللي بتشيلها بتكون صغيرة ما بتشيلش كبير. الغسالة فيها خاصية تأجيل بدء الغسلة، يعني ممكن تظبطي الغسالة انها تشتغل وحدها بعد 2 ساعات مثلا حسب الوقت اللي انت عاوزاه. سعرها 8190. جبتها من أسواق القاهرة للمبيعات، اللي عاوز يجيبها يجري يجيبها، لأن هي ما كانتش بتنزل خالص. اللي شايفينه ده القمع اللي احنا بننزل فيه الملح في مكان وضع الملح في الغسالة. هو سعرها ما كانش كده، هو سعرها عالي قوي، وكل الحاجات سعرها عاليت قوي بعد ما الدولار سعره ارتفع. لكن اللي عاوز الغسالة دي يجري يجيبها قبل ما تعلى اكتر وتختفي تاني، لان الحجم ده مثالي جدا خصوصا للناس اللي ما عندهمش مكان ومساحة كبيرة. نصيحة مني، اللي حابب يجيب كليفونيتور ما يترددش بين ال6 أفراد وال8 أفراد، يجيب ال8 أفراد عشان الأداء بتاعها ممتاز والكواليتي ممتاز. فاللي هيجيب ال6 أفراد هيندم ويقول يا ريتني كنت جبت ال8 أفراد بالمرة. حط اللايك. ما تنسوش ترزعوا اللايك أحسن لكم، وتشتركوا في القناة أحسن لكم. أنا قلت اهو حط اللايك. ما تنسوش السبسكرايب بتاعي. لايك يا بيه، لايك يا فندي، تعليق، نشترك في القناة. حط اللايك. ما اشتركتش ليه؟ ما اشتركتش ليه؟